Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Vraiment كنعتذر على التأخر لظروف خاصة والآن سأتم الحصة إن شاء الله. دابا الاونفي ميكسي من بعد ما ولات لينا دابا الاوفوسيت 2 تحولت الاوفوتيد ولا عندنا الوسط ولا عندنا برونيكليوس فيميل والبرونيكليوس مال اللي هو جاي لينا من السبيرمي. دابا غادي يدخل غيتفيزيونيو هذاك البرونيكليوس مال مع البرونيكليوس فيميل، يعني سي لا فيزيون دو نوايو مال اي فيميل بور فورمي لو نوايو دو فيكونداسيون. يعني اي فو غيتفيزيونيو غيتسمى غيتصايب لينا لو نوايو دو فيكونداسيون. دابا لو برونيكليوس مال effectue une rotation de 180 درجة. لو سونتريول بروكسيمال يعني نورمالمون هذاك سبرماتوزويد ملي كيدخل مع شكون اللي كيدخل غير النوايو، كيدخل هذاك لو سونتريول بروكسيمال اللي قلت لكم في الاول. حيت قلت لكم من الاول كاين دو سونتريول بروكسيمال سونتريول ديستال. سونتريول ديستال هو اللي كيعطينا الفلاجيل، والسونتريول بروكسيمال هو اللي عنده هاد الدور هنا. فغنقول لكم هاد الدور شنو غيدير. يعني هذاك سونتريول بروكسيمال غيدخل مع هذاك البرونيكليوس مال، غيدخل معاه. يعني لو سونتريول بروكسيمال ديال السبرماتوزويد، يعني ديال هذاك السبيرمي، غيدخل اورينتي فيغ لو سونتر، غيمشي ديريكتومون فيغ لو سونتر دو لوف. يعني غيتورينتي يعني غيتوجه فيغ لو سونتر، وكيكون سونتور دو فيلامون استريون، يعني كيكون داير بيه بواحد لي فيلامون، واحد الخيوطات كنسموها ستاد دو سبيرماستر. ماستر سيتادير هي ديك النجيمه. نشوف هنايا في التصويره اللي كانت هنا، فوالا هنايا في هاد الفوتو رقم 4، انه من يدخل لينا نوايو دو سبرماتوزويد راه معاها واحد النجيمه. هذيك النجيمه هي ستاد سبيرماستر. هاد النجيمه هي استر. هي هاد النجيمه مناش مكونه، راه فيها في الوسط اشنو فيها هذاك سونتريول بروكسيمال و اونتوري دي فيلامون، يعني داير بها واحد الخيوطات. هذه هي ستاد سبير ماستر، يعني سبرماتوزويد ماستر، نجيمه ديال السبرماتوزويد. فوالا دابا لي دو برونيكليوس ميغر فيغ لو سونتر à la rencontre l'un de l'autre tandis que l'aster se dédouble. يعني شنو غيوقع؟ ستاد كتسمى ستاد اونفي استر. من بعد هاد يعني قال لك في هاد ستاد في هاد ليطاب شنو غيوقع؟ قال لك في هاد ليطاب شنو غيوقع؟ ان لو برونيكليوس مال البرونيكليوس فيميل غيجيو لنا في الوسط وغيتلاقاو طوندي كو يعني غيتسناو ان هذاك لاستر غيدوبلا، غيولي جوج. يعني نورمالمون كاين هنا واحد كيف ما كتشوفوا ولاو جوج، يعني هذه كتسمى ستاد اونفي ماستر. يعني هذاك عندك يعني هذاك الاستر دوبلا ولا عندنا جوج المرات، يعني هذيك كتسمى ستاد اونفي استر. Le centriole phi se positionne de part et d'autre de pronucléus accolés et dessus le faisceau achromatique où sont disposés le chromosome parental et paternel, le chromosome paternel et maternel. C'est la métaphase de la première division de segmentation. أنا هذوك لي سونتريول يعني سونتريول اللي جوج لي سونتريول اللي كاينين بروكسيمال غادي يكون عندنا واحد هنا والبرونيكليوس هنا والبرونيكليوس مال والبرونيكليوس فيميل، يعني ملاصقين حدا بعضياتهم. وهنا كاين هذوك لي زاستر، يعني استر الاولى مع استر الثانيه. شنو قال لك هنا في هذا البارتي؟ يعني هاد لاستر غيجينا هنايا، لاستر الاخر غادي يبوزيشنا في هاد البوزيسيون هنايا، وغادي يكون عندك برونيكليوس مال مع البرونيكليوس فيميل ملاصقين. اشنو غيديروا لينا هاد لي ماستر؟ شنو غيديروا لينا؟ هما اللي غادي يصايبوا لنا هذوك الخيوطات. هذوك الخيوطات هما لي فيسو اكروماتيك، هما هذوك الخيوطات اللي غيتوضعوا عليهم غيتوضعوا عليهم لو كروموزوم بارونتال و لو كروموزوم ماتيرنيل باترنيل. من غادي يتوضعوا فين؟ غيتوضعوا او سونتر. يعني هذه هي لا ميتافاز دو لا بروميير ديفيزيون، يعني لا بروميير ديفيزيون دو لا سيغمونطاسيون. وغادي ندوزو ليطاب اللي من بعد اللي هي لا سيغمونطاسيون. دابا هادوك لي كروموزوم من جاونا، يعني كروموزوم مال كروموزوم فيميل. بحال لهم مثلا 23 عند المال، يعني كتكون في البرونيكليوس مال جاي 23 كروموزوم، برونيكليوس فيميل 23 كروموزوم. يعني منا غادي يتلاصق 23 كروموزوم مع 23 كروموزوم، تولي عندنا 2 ان اذا قال 46 كروموزوم.
زيغوت دابا اللي عند لوم كتكون فيه يعني شحال من كروموزوم؟ 64 كروموزوم اللي كيكونوا لينا فين موضعين على هذوك الفيسو اكروماتيك، وكتكون نجيمه هنايا ونجيمه هنايا. هذه هي لا ميتافاز دو لا بروميير ديفيزيون ميتوتيك. في هذه الحاله غتدخل لينا لا سيغمونطاسيون. هنا غنلخصوا هاد الشيما هذه من الاول. هذه برينسيپ ايطاب لونفيميكسي. اول حاجه شنو كان عندنا قبل ما يدخل سبرماتوزويد؟ كانت عندنا هذه كانت عندنا شنو هو؟ كانت عندنا اوفوسيت 2 ستوبي او ميتافاز 2، ولكن راه كان ديجا ليبيري بروميي جلوبال بولير. هذه راه هي البروميي جلوبال بولير اللي كتشوفوا هنايا. هذه نوايو ديال لوفوسيت 2 ستوبي او ميتافاز 2. اون فوا لو هذاك سبرماتوزويد غيجي بينيتري لينا هذاك زون بوليسيد مع زون بوليسيد، الكورونا غادي توزون بوليسيد وغيتصايب لينا المومبران دو فيكونداسيون. هذاك لوفوسيت 2 غتبغي تليبيري لينا دوزيام جلوبال بولير، يعني غتحول لوفوتيد. يعني هنا تبغي تليبيري لينا دوزيام جلوبال بولير كيف ما كنشوفوا هنايا في الكات ليبيرات دوزيام جلوبال بولير. ولات عندنا واحد نوايو كتسمى نوايو سبيرماتيك، هذه هي كتسمى نوايو. ولا عندنا واحد نوايو كتسمى نوايو تتسمى البرونيكليوس فيميل. والبرونيكليوس ها هو دخل مال، برونيكليوس مال دخل من مع واحد النجيمه، هي دي ستاد دو سبيرماستر. ستاد دون في ماستر هادوك غادي يوصلوا للسونتر، يدخلوا للسونتر، وهذاك لاستر غيدوبلا يولي جوج. هادي ستاد دون في ماستر، ومن بعد يولي عندك نجيمه هنا ونجيمه هنا افيك فيسو اكروماتيك. وفي الفيسو اكروماتيك راه ديبوزي لينا لي كروموزوم ماتيرنيل اي باترنيل. هذه هي ستاد ديال لونفي ماستر. ومن بعد خاصنا ندوزو لاش ندوزو لومبريولوجي ديسكريبتيف، يعني لا بروميير فاز دو لا سيغمونطاسيون. يعني هنايا هي الميتافاز دو لا بروميير ديفيزيون دو سيغمونطاسيون. يعني لا بروميير ديفيزيون دو سيغمونطاسيون هذه هي من هنا غتبدا لا سيغمونطاسيون. من هاد البارتي هذا غتبدا لا سيغمونطاسيون. سيتادير لا سيغمونطاسيون هنا هاد لوف غتنقسم جوج، ولكن ماشي غتنقسم تعطينا سيلول هنا وسيلول هنا، لا غتقسم في نفس البلاصه. في نفس البلاصه غتقسم يولي عندها لي بلاستومير حتى نوصلوا للكور ديال لومبريولوجي ديسكريبتيف ان شاء الله. وغادي نكملوا لا سيغمونطاسيون وغادي نشرحوا لا سيغمونطاسيون ونشرحوا لي زيتاب اللي من بعد ان شاء الله.